السلام عليكم. غنهضروا بعجاله على الفيديو اللي منتشر من البارح في القنوات ديال الجزائر والصفحات الجزائرية وكاع les influenceurs الجزائريين كيبارطاجيوه، ديال هذاك الوليد الجزائري اللي كاين في الميريكان، اللي قالوا ليك راه تعداو عليه المغاربه، ضربوه لدرجة عنده تهرست ليه الجمجمة ديالو وهو دابا في حاله خطيره. هذاك الفيديو فيديو مفبرك، fake، ما عنده حتى شي اساس من الصحه. هذاك فيديو صوبوه بالذكاء الاصطناعي، ما عرفت شكون. المهم هي جهات جزائرية كيتهموا فيه المغاربه، ولكن حتى شي حد من الصحافة الامريكية ولا واش هضر على هذا الموضوع، لانه اصلا مفبرك، ما كاينش، ياك؟ هذه اولا. ثانيا، في الوقيته اللي الصفحات الجزائرية كلها والاعلام الجزائري كان كيبارطاجي هذا الفيديو وتيسب في المغرب وفي المغاربة وكيقول لك ضربوه، الدري كان حاط story، خرج مع صحابو كيلعب معاهم وحط story، وما عرفت شكون من بعد اللي قال ليه مسحو. فاش كان دخلوا كنلقاوه ممسوح. انا غادي نحط لكم الصورة ديالو اللي كان حط في ديك الوقيته اللي قالوا لك هو في السبيطار في حاله خطيرة وجمجمه ديالو مهرسه ومدقدقه. Alors الجزائريين، اقولوا لي انتم مناش راضعين؟ انا شاكه انكم راضعين من بزولت شي كلبه ماجوسيه، ماشي حتى يهوديه، كلبه ماجوسيه، لان بزاف وما كتسالاوش وما كتقاداوش والكذوب، لدرجة ان الرئيس ديالكم، هذاك الهبيل ديالكم، خارج حتى هو قال لك بتصريح وتيقول لك الدري مالكم؟ واش نتوما مراض؟ وهادشي راه بزاف، هادشي راه بزاف. اي نعم، حنا عارفينكم كلكم مخلطين بحال ولاد الكليبه، كل واحد في لون. ما عرفناكم واش فرنسيين، ما عرفناكم واش عثمانيين، ما عرفناكمش واش سينيغاليين. المهم الهوية ديالكم باقا مجهولة لحد الان وباقي ما لقيتوهاش وباقي كتقلبوا شكون هو باكم. حنا هذا الشيء راه عارفينه، ولكن باش توصل بكم الدرجة والحقاره والوضاعه والخبث انكم ديروا فيديو بالذكاء الاصطناعي مفبرك وتهموا فيه ناس ما دايرين حتى شي حاجه، ومن فوق هادشي كامل الليل ونهار كتسبوا فينا، هادشي راه نتوما راه ما بقيتوش 10 في عقل. لا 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 لا، حتى شي واحد ما باقيش غيقول لكم 10 في عقل. انا بعدا ما عمرني باقي نقول لكم 10 في عقل. نتوما راه 100 100 في عقل، وها العار وها العار، لان راه بزاف بزاف، والله الا بزاف. راه بسلتو بسلتو وخماجيتو وخنازيتو حتى فتو القياس، حتى فتو القياس. هادشي بزاف. المهم خدنا المغاربه، هذاك الفيديو راه ما عنده حتى شي اساس من الصحه، غير القنوات ديال الزريبه، الزريبه الجزائر، الزريبه جاء زائر اللي جا كيخبط. المهم راكم عارفين دري كتبوا قبل. المهم ما عنده حتى شي اساس من الصحه. ايوا شوفوا لكم شي حاجة اخرى، شوفوا لكم شي موضوع واحد اخر وعاوتاني جبدوا فيه المغرب وسبوا فيه المغرب. شوفوا لكم شي حاجة اخرى، شوفوا لكم شي حاجة اخرى. حنا راه ما استعمرناكم ما ايه شفناكم. شوفوا مع هذوك اللي ضربوكم.